عليكم. اذا مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا تصحيح واحد التمرين اللي في الالان مرتبط بالالان بالفونكسيون ليتود دي فونكسيون الالان. اذا هنا عطاونا سوا جي. الوغ نبداو ليكزيرسيس 1. دونك انا هاد ليكزيرسيس نخدموهم ان شاء الله. نبداو ليكزيرسيس 1. سوا جي une fonction définie par soit j'ai une fonction définie par l'expression g de x égale 1 moins x au carré moins ln de x. La question là étudie le sens de variation de g et calculer g de 1. On ne demande pas de calculer les limites de g. Alors regardez la première question. Première question, étudier le sens de variation. Il a طرحنا على السؤال بحال هكا étudier le sens de variation. يعني كنطلب منك est-ce que f décroissante ولا croissante. يعني دريسي طابلو دير طابلو دو سي مزيان. إلا هنا شنو غادي نديرو؟ خاصنا نديرو لو سين ديال خاصنا نحسبو جي بريم. إلا بغيتي دير لو سونس دو فارياسيون خاصك جي بريم. إلا قالك إتيتي لو سونس دو فارياسيون خاصك كالكولي جي بريم. تكتب أون هنا غتقولها فقط أون جي إي ديريفابل وتحسب جي بريم ديريفابل سور داك الانترفال اللي عطاونا 0 بلس انفيني اي جي بريم دو إكس إيكال شنو هو الديريفي هنا 1 moins x au carré moins ln de x est une dérivée de la fonction quel que soit x appartenant de l'intervalle 0 plus infini. Alors il a حسبنا الديريفي هنا شنو غادي يعطينا؟ alors égal dérivée ديال 1 هي 0 اولا نفرق ديريفي نكتب بحال هكا بريم moins ln de x بريم. هنا dérivée ديال 1 هو 0 dérivée de x au carré هي moins 2x dérivée de ln de x هي 1 sur x. إذا نعطينا موان 2x موان 1 سور x. هنا بغيتي دير واحد المقامات مزيان. لاحظتي بأن هادشي نيجاتيف لأن هذا ستريكتومون نيجاتيف حيت عنده موا حيت x بوزيتيف وهذا ستريكتومون تا هو نيجاتيف. إذا ممكن تلاحظ هاد المسألة هادي بلا ما توحد المقامات وممكن توحد المقامات مزيان. هنا مثلا واحد المقامات هنا x هنا موان 2x غضربها في x يعطيك موان 2x أو كاري موان 1. إذا هذه هي موان هنا يبقى لك x أو كاري بلس 1 على x. هادشي انفيريور ستريكت زيرو وغتقول علاش كار x سوبيريور ستريكت زيرو. تخي بيان امبليك هادي x سوبيريور ستريكت زيرو امبليك x أو كاري بلس 1 حتى هو ستريكتومون كبر من زيرو. أولا نقولو هادو بجوج لأن هادو عندنا بجوج عندنا المقام بوزيتيف وهذا بوزيتيف ودونك إلا درتيهم موان رجع نيجاتيف. إذا لقينا جي بريم négatif, strictement négatif. Donc, on va G, donc G est strictement, même strictement décroissante. On a le signe dial, pardon, la monotonie, le sens de variation. On a déjà étudié le sens de variation. On a dressé. بالنسبة ل G de 1 G ديال 1 شحال G ديال 1 G ديال 1 شنو هما جي ديال 1 نحسبو جي ديال 1 هي نعوضو هنا في الفونكسيون هي واحد ناقص واحد أو كاري ناقص ln دو 1 هي 0 موان ln دو 1 هي 0 دونك فينالمون إيكال 0 يعني جي دو 1 إيكال 0. ألوغ حنا جاوبنا على السؤال الأول. ممكن ندريسيو الطابلو ممكن مندريسيوش الطابلو حيت مطلبهاش مني. لا كيسيون بي اون باس مانتنون لا كيسيون بي اون ديدوير لو سين دو جي دو إكس. هنا إلا بغيتي تدرس لو سين ديال جي دو إكس أحسن تعاود دير مثلا طابلو فارياسيون أون تعاود دير طابلو فارياسيون دو جي ماشي مشكل. هنا إلا درتي طابلو فارياسيون دو جي غير باش تلاحظ هاد المسألة هادي دونك هنا إكس هنا جي بريم دو إكس وهنا المونوطوني هنا جي. إذا إلا درنا طابلو فارياسيون هذا هاد السؤال هذا دائما كيكون هاد الفونكسيون هادي كتكون أوكسيليار تساعدنا في ليتود دي فونكسيون ديال لا دوزيام فونكسيون حنا ليتود الفونكسيون اللي باغي نديرو لا فونكسيون ليتود باغي نديرو هاد لا فونكسيون اف ولكن جي فقط كتساعدنا باش نديرو ليتود ديال لا فونكسيون اف. اذا هنا بالنسبه لطابلو دو فارياسيون عندنا من زيرو انا واحد الخط هنا لان ندير لانترفال اوفير عندي زيرو اوفير حتى بلس انفيني. وهنا جي ديال 1 واخا الناس ستريكتومون لقيتها نيجاتيف ما كاينش كاع الزيرو هنا جي بريم لقيتها ستريكتومون نيجاتيف لان فونكسيون تكون ستريكتومون ديكروسونت. بالنسبه لهنا هادي يعني غير اضافيه ماشي مشكل. جي ديال 1 حسبتها لقيتها هي 0. هذا كيدل على واحد المسألة إلا بغيتي دابا تعرف لو سين
هادشي هذا خصك تكون ميتريزي مزيان، تعرف ديرو دائما حتى في الامتحان غتحتاجو. الا كانت دابا الا بغيتي لو سين ديال جي كتشوف الطابلو هنا فارياسيون كتشوف جي. الا كانت كتانيولا هنا، الا كان داك زيرو هنا، شنو غادي يكون لو سين اللي يكون هنا؟ غادي يكون شي اعداد اللي صغار من زيرو، حيت هادي ديكروسونط هابطه وهي كتنقص. هنا يكون هنا نيجاتيف نيجاتيف، الاعداد اللي صغار من زيرو هنا نيجاتيف، ومن زيرو الفوق غيكونوا اعداد بوزيتيف. هنا كتفهم لو سين، فهم لو سين بان في الانترفال 0 1 كتكون بوزيتيف، في الانترفال 1 بلس انفيني كتكون نيجاتيف. هنا ميمكنش لينا نخدمو ديك الفالور ماكسيمال الفالور مينيمال، ممكن نقولو لوكال، ولكن ما تنفضلش ديك الخدمه هذه. من الاحسن هنا في هذه الحاله هذه فاش ما كتكونش فونكسيون دايره بحال هكا، ما كيكونش عندها فالور ماكسيمال او ما كتكونش دايره بحال هكا، يعني عندها فالور مينيمال دايره بحال هكا. اذا هنا كتخدم بهذه الطريقه هذه، كتخدم على كل انترفال. لاحظ من 0 1 sur 0 1 ديرو sur l'intervalle الاول sur 0 1 شنو كتقول؟ كتقول on a ممكن ندير 0 1 كاع في اوفر. on a x كيفاش داير هنا صغر من 1 امبلي ودخل الجي. دخل الجي هنا غتقلب المونوطوني، على تقلب الرمز. علاش غيتقلب الرمز؟ غترجع جي دو 1 اولا نقلبو الرمز، واخا يرجع جي دو اكس غترجع كبر من جي ديال هنا عندي او ايكال. من الاحسن ندير هنا فيرمي، ندير اوفر، نبقى نخدم لي زانترفال اوفر. عندي هنا اكس انفيريور ستريكت 0 جي دو اكس سوبيريور ستريكت جي دو 1. علاش؟ لان هنا كان عندك اكس صغار من 1، غتبقى لك ملي تقلب ملي غادي تدخل فونكسيون غيرجع العكس، حيت جي ديكروسونط. ملي كيكون اكس صغار من 1 ودخلتي جي كيتقلب الرمز. لاحظوا الرمز رجع اكبر، كان اصغر رجع اكبر، امبليك جي دو اكس كبر من 0. وهنا بعدا نقولو كار جي اي ستريكتومون ديكروسونط على ديك الانترفال على 0 1. car G est strictement décroissante على الانترفال 0 1. إذا هنا درت هادشي هذا، هنا درت هادشي هذا. إذا لو سين في 0 1 لقيتها بوزيتيف، داكشي اللي لقينا هنا. لاحظوا 0 1 لقيناها بوزيتيف، أنا داكشي ما كيتعارضش مع داكشي اللي لقينا في الطابلو. هاد الطابلو غير شرحت به، كان ممكن ما نديروش كاع، ممكن ديرو حتى نتا في الامتحان ماشي مشكل. إذا سور الانترفال الثاني دابا خدمنا لو سين لانترفال 0 1، خدمنا لو سين لانترفال 1 بلس انفيني. دابا نديرو سور الانترفال الثاني سور 1 بلس انفيني، نفس الخدمة. اون إلا كنا خدامين في هاد الانترفال يعني إكس غيكون كبر من 1 امبلي ملي ندير جي عاوتاني نقلب الرمز يرجع صغار من جي ديال 1، كار جي إي ستريكتومون ديكروسونط sur ديك الانترفال ولا sur R ماشي مشكل، sur 1 plus infini implique g de x ستريكت g ديال 1. علاش g ديال 1 هنا باردون 0؟ علاش 0؟ لان g ديال 1 هي 0، اذا لقيتها نيجاتيف. اي g ديال 1 راه هي تتساوي 0. نقدر ندير طابلو دو سين كونكلوزيون، قال لي étudier لو سين، ندير كونكلوزيون، ندير طابلو دو سين دو g دو x. إلا بغيت ندير طابلو دو سين خاص طابلو دو سين، هذا هو الطابلو دو سين. إذا هنا x هنا 0، هنا غتكون جي دو x. طابلو دو سين هذا بليس انفيني من 0 ل 1 كتنعدم في 1، جي كتنعدم في 1. من 0 ل 1 تتكون بوزيتيف، هادشي اللي لقينا. ومن 1 بليس انفيني كتكون نيجاتيف، هادشي اللي لقينا. من 0 ل 1 كتكون بوزيتيف، هذا لو سين. فرقوا ما بين لي طابلو، طابلو فارياسيون، هذا طابلو دو سين ديال جي ماشي جي بريم. إذا هنا هنا قلنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف، هذا لو سين طابلو دو سين ديال جي. ممكن ماشي ما نديروش ماشي مشكل، ممكن نديروها غير نكتفيو غير بالخدمه اللي درنا في الاول. الوغ مانتنون لا دوزيام كيسيون سوا f la fonction définie par هاد l'expression هادي calculer limite 0 plus limite plus infini. Alors deuxième question petit a calculer هاد les limites هادو. on a alors limite في 0 plus، نحسبوا limite في 0 plus ديال f de x. دونك هادي حنا بدينا بليتود ديال الفونكسيون، هادي الفونكسيون ديالنا اللي بغينا نديرو ليها ليتود. alors le domaine هو هذا، ملي كيقول لك ديفيني يعني لو دومين هو 0 plus infini. دونك هنا limite 0 plus كيساوي هو limite 0 plus ديال ln de x sur x plus 2 moins x. وهنا شنو كنديرو؟ كنعوضو. اول حاجه كنعوضو
عاودتي هنا بزيرو تلقى زيرو، دو موان زيرو هي 2، ln زيرو بلس هي موان لانفيني على زيرو بلس. إذا عطينا نورمالمون هادي ln ديال زيرو بلس معروفة خاصها تكون حافظها، هي موان لانفيني، ملي كتقسم على زيرو بلس هادي راه هي 2. الوغ ln ديال زيرو بلس ملي كتقسم على هي موان لانفيني، ملي كتقسم على زيرو بلس أي عدد ملي كنقسمو على زيرو دائما من غير زيرو على زيرو هي فورم انديتيرميني، أما أي عدد على زيرو هي لانفيني. إذا هادي كتبقى تشوف غير لو سين، هذا نيجاتيف هذا بوزيتيف، إذا هي موان لانفيني. أي عدد على زيرو من غير زيرو على زيرو اللي فورم انديتيرميني، دائما زيرو في المقام كتكون لانفيني من غير زيرو على زيرو. وهنا ضروري ندير لا جوستيفيكاسيون، كار هادي ممكن ما ديرهاش في الامتحان، تجاوب دير لا جوستيفيكاسيون. كار ln دو اكس زيرو بلس هي موان لانفيني امبليك ليميت إلا قسمتي ln دو اكس على اكس زيرو بلس غتلقاها موان لانفيني، اي ليميت في زيرو بلس ديال دو موان اكس هادي راه هي دو. تخي بيان، دونك حسبنا ليميت في موان لانفيني في زيرو بلس باغون لقيناها موان لانفيني. هنا ممكن إلا قالك انتربريتي لو ريزولتا ممكن تقول سي اف ادمي اون اسامبتوت كتكون فيرتيكال ليكواسيون اكس ايكال زيرو، حيت اكس تنفيغ زيرو كتكتب اكس ايكال زيرو. دائما ملي كنحسبو ليميت في عدد كتساوي لانفيني كتكون اسامبتوت فيرتيكال. Alors maintenant la deuxième petite b. Alors question petite b. او apparemment مازال مكملناش هذيك. دابا ليميت في موان ليميت بلس انفيني. On a limite f de x plus infini égale limite ln de x sur x plus 2 moins x plus infini. وهاد الليميت هادي ln de x على x معروفة الليميت ديالها هي 0، هادي 2 هادي موان انفيني، دونك égale moins l'infini. On active la justification car ln de x sur x plus infini la limite est à 0. Ça me paraît à peine lié. Et limite ديال 2 moins x كتساوي moins l'infini. Très bien. La limite ملي كتكون l'infini كتساوي l'infini خاصنا نديرو حاجة أخرى. واخا هما ما طلبوش منا نديرو داكشي دابا ماشي مشكل. Petit c. La question c. Alors pardon b. La question B montre que, quel que soit x appartenant à 0 plus infini, f' de x كتساوي g de x على x au carré. On a f' de x égale هنا من الأحسن نبقى نقول f dérivable. On a f est dérivable، نقول هاد لا فراز هادي dérivable sur داك لو دومين اللي عطاونا 0 plus infini et quel que soit x appartenant à 0 plus infini, f' de x égale نديريفي ديك لا فونكسيون اللي عندي ln دو x sur x plus 2 moins x شي كامل بريم ايكال. الوغ هنا ln دو x sur x الديريفي ديالها بلس هنا 0 هنا موان 1. الديريفي ديال x هو موان 1، الديريفي ديال 2 هو 0، ln دو x على x هي اللي خصنا نديريفيها. هنا خصنا نطبق القاعدة ديال u على v. u على v الديريفي ديالها u بريم في v موان u v بريم على مقام او كاري v او كاري. الوغ هادي هي القاعدة نطبقها هنا. ln دو x بريم كتسبق بالبسط هو الأول ضروري، كنضرب في x موان العكس ln دو x فوا x بريم على المقام أو كاري x أو كاري موان 1 في الآخر إيكال. ألوغ إيكال ln دو x هي 1 سور x مضروبة في x موان ln دو x في 1 غنبقى هي ln دو x موان 1. هنا x فا سامبليفي مع x غتبقى 1 موان ln دو x على x أو كاري موان 1. شنو خاصني ندير دابا؟ خاصني واحد المقام 1 موان ln دو x هادي المقام ديالها نضربها في واحد، في المقام ديال هذا هو واحد تبقى هي نفسها 1 نضربها في x أو كاري موان x أو كاري على المقام في المقام اللي هو x أو كاري. لاحظوا هادي هي الفونكسيون جي، إذا إيكال جي دو x على x أو كاري. دونك حنا حسبنا لا ديريفي لقيناها هي جي دو x على x أو كاري. هادي بالنسبة ل بوتي بي، لا كيسيون بوتي بي. Maintenant, la question Limbat. La question Limbat, déduire le signe de f, déduire que le signe de f' est celui de g de x. هنا هاد السؤال هذا غالبا كيكون on a إلا بغيتي تستنتج لو سين ديال f' هو لو سين ديال g. لاحظوا هنا شوفوا الكتابة ديالنا f' دو x هي g دو x على x أو كاري، واخا ما يكونش x أو كاري حيت x بوزيتيف ماشي مشكل. إلا كان المقام بوزيتيف غتقول غير المقام بوزيتيف، دونك لو سين ديال g غيكون هو لو سين ديال f. غتقول on a f' دو x
égale g de x sur x au carré. Et quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus infini, le maqam la positive strict. Donc le signe, elle de la phrase, donc le signe de f' de x, le signe de f' de x est celui de g de x. Donc le signe là qu'on a la positive strictement positive, donc le signe de f' va être le g de x. Puis dresser le tableau de variation de f. D'abord, tableau de variation de f. Dresser le tableau de variation de f. إذا ملي كيقول لك dresser le tableau de variation de f هادشي اللي خصك دير هنا زيرو. ما تنساش هاد الباغ هذا، ما خصكش تغلط فيه، إلا نسيتي هذا راه سير تجاوب خطأ. هنا غدير اف بريم نفس لو سين ديال جي، هنا ان، هنا بلوس انفيني. إذا هنا غدير زيرو، هنا بلوس هادشي اللي كنا لقيناه، هنا موان. هنا اف إذا بلوس كتعني لا فونكسيون كرواسونت، موان كتعني ديكرواسونت. بلوس انفيني لقيناها موان لانفيني، في زيرو بلوس لقيناها موان لانفيني. هنا نحسبو اف ديال ان، اف ديال ان حسبها. إلا عوضتي بهاد الفونكسيون اف ديال ان، دو موان ان هي ان، و ln ديال ان هي زيرو على ان، دونك هي زيرو. إذا هادي تبقى لنا هي ان، حسبتي هادي تبقى لنا هي ان. حنا جاوبنا على السؤال هذا. لا كيسيون دي montrer que l'équation f de x égale 0 admet deux solutions alpha et bêta telles que alpha entre 0 et 1 ou bêta entre 0 ou la bêta كبر من 1. واخا وحده ما بين 0 و 1 وحده كبر من 1. هنا كيفاش غنديرو نجاوبو على هذا السؤال هذا؟ لاحظوا هنا 0 ما يمكنش دير، ما يمكنش تقول يمكن زعما هنا دير تي في اي، لان هنا زيرو لا ليميت ديالها هي موان انفيني، هنا ان لا ليميت ديالها هي ان. هنا عاوتاني نفس الشيء، ان هنا بلوس انفيني موان انفيني، دونك ما يمكنش تخدم هكا. اذا شنو غتقول؟ هنا الى عقلتو بحال تي في اي تقريبا، ولكن لي كونديسيون واحدين اخرين. كندير بليماج لانترفال. شنو كنقول؟ نقول اون خاصك شنو خاصك تفهم هنا؟ شنو معنات هاد ليكواسيون عندها دو سوليسيون؟ يعني اف دو اكس كتنعدم هنا، كتنعدم ما بين 0 و 1، كتنعدم هنا وكتنعدم هنا، وكتنعدم اون سول فوا، كتنعدم واحد المره ما بين 0 و 1 هي الفا، عندها واحد السوليسيون، يعني اف دو الفا عطيك هي 0. ملي كتنعدم في بيتا، بيتا كاينه هنا، اف ديال بيتا هي 0، بيتا كبر من 1. اذا الفا ما بين 0 و 1 وبيتا كبر من 1. هنا داكشي اللي غنلاحظو الا كانت هذا هو واحد ولا موان انفيني. واش كاين ما بين موان انفيني و 1 كاين 0 ولا ما كاينش؟ كاين. عاوتاني ما بين 1 و موان انفيني واش كاين 0؟ كاين، لان هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. دائما اونتر واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف كيكون كاين 0، يعني تبقى هابطه تدوز على 0 ودوز حتى توصل لموان انفيني. تبدا من 1 هي هابطه غتوصل 0، من بعد موان 1 موان 2 موان 3 حتى موان انفيني. نفس الشيء هنا موان انفيني بقى طالعه توصل 0 وتتوصل ل 1. الوغ كاينين دو سوليسيون. كيفاش غادي نجاوب هنا؟ غادي نجاوب بهذه الطريقه هذه. غنقول اون، اول حاجه غادي نقول اون دابخي، اولا نقول اف، اون اف اي ديريفابل، دونك باش نذكر الكونتينيتي اي ديريفابل sur 0 plus infini. Donc f est continu à 0 plus infini. هذه الشرط الأول. f est dérivable sur 0 plus infini, donc continue sur 0 plus infini. et هذا الشرط الأول. الشرط الثاني et donc أولا et continue donc على 0 1. et 0 l'image de l'intervalle f de l'intervalle 0 1 f ديال 0 1 égale من الطابلو 0 1 هو moins l'infini حتى 1. donc moins l'infini 1 d'après tableau de variation TVF d'après tableau de variation. et 0 كاين هنا 0 appartient l'intervalle moins l'infini 1. إلا كان 0 كاين هنا لأن ليماج لانترفال 0 1 هي موان لانفيني 1 و 0 كاين 0 ما كاين حتى من هذا المجال 0 واش كاين حتى من ما كاين حتى ماش كاين حتى من هذا المجال. donc il existe un seul alpha appartient 0 1 tel que f de alpha égale à 0.
يعني إلا كان الزيرو كاين هنا، هنا نسينا باردون واحد الشرط اف كونتينيتي و ليماج لانترفال اي زيرو ابارتي هنا اي اف est strictement décroissante على هاد الانترفال على 0 على 0 1. دونك كاين سوليسيون وحده حيت اف strictement décroissante خصنا نزيدو حتى strictement monotone strictement باردون croissante strictement croissante. اذا كاينه سوليسيون وحده strictement croissante على 0 1. اذا كاينه سوليسيون وحده. انا بينت هذه كاينه سوليسيون الفا ونفس لا ريداكسيون غنعاودها بالنسبه للبيتا. اي دو ميم هادشي كامل درناه بالنسبه لهادي. هذا الشرط الثالث، هذا الشرط الاول، هذا الشرط الثاني، الشرط الثالث. عاوتاني بالنسبه للالفا اي دو ميم on a f est continu avec l'intervalle sur l'intervalle 1 plus infini. دابا نخدمو على l'intervalle plus infini. بيتا كاين هنا sur l'intervalle 1 plus infini. On a f continue sur l'intervalle 1 plus infini et f ديال 1 plus infini كنخدمو بليماج لانترفال منقدروش نخدمو بتي في اي. f ديال 1 plus infini غرافيكمون هنا 1 plus infini هو من هنا هي 1 موان انفيني، اولا هي موان انفيني كنبداو من الصغير على الكبير. موان انفيني 1 كيتقلب لان دي كرواسون اي اف اي 0 ابارتيان هنا c'est-à-dire 0 appartient à l'image d'intervalle, appartient f dial 1 plus infini, et f est strictement, qui veut dire strictement décroissante sur l'intervalle 1 plus infini. Il y a ثلاثة conditions, الكونديسيون الأولى، الكونديسيون الثانية، الكونديسيون باردون الأولى، الثانية، الثالثة. دونك من هادو نقول دونك il existe un seul bêta, كاين واحد بيتا في l'intervalle 1 plus infini. هنا ميم إلا عطاونا هنا ستريكت 1 ستريكت ممكن نفتح الانترفال هنا، نفتح الانترفال هنا ونفتح الانترفال هنا ما يتبدل حتى شي حاجة، نفتح الانترفال حتى في الجهة الأخرى نقول ستريكت تيل كو اف ديال بيتا ايكالا 0. اذا كاين واحد على هنا حيت الزيرو كاين هنا دونك غيكون عنده ان سول انتيسيدون. من الطابلو تتجي باينه، مهمه لا ريداكسيون خاصكم ضروري تركزوا عليها. كونكلوزيون، دابا نديرو لا كونكلوزيون ليكواسيون نجاوب بحال هكا. ليكواسيون f de x égale à 0 دونك نكتبو لك لا فراز ديالنا ليكواسيون f de x égale à 0 admet deux solutions alpha et bêta telles que alpha entre 0 et 1 ou bêta كبر من 1. حنا كتبنا هنا جاوبنا على السؤال. اذا الفا كاينه هنا، رجعتي للطابلو، الفا كاينه هنا و بيتا كاينه هنا. هي اللي كتعطيك 0، هذه هي اللي كتعطيك 0. الفا هي كتعطيك 0، بيتا كتعطيك 0. هادو ما تكتبهمش نتا، كتبهم غير في الوسط. الا بغيتي دير بحال هكا مثلا انت امتحان وضع هادشي بحال هكا، خلي السؤال اللي صعب من الطريقه بحال هو الاخر، وضع هادشي حتى انت بحال هكا وبقى تخدم بهاد الطريقه هادي بحال ريداكسيون هادي. اذا مانتنون نشوفو ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. لا كيسيون اللي من بعد نطلب منا donc montrer que هذا droite هذه asymptote à la courbe C. montrer que هذا droite asymptote à la courbe C دي 3A. باش نبينو هاد droite asymptote à la courbe C شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا tout simplement directement نحسبو هاد لا ليميت هادي. نحسبو هاد ليميت هادي ليميت بلس انفيني. هنا او فوازيناج ديال لانفيني بطبيعة الحال، اما الزيرو راه دايما اسامبتوت اوبليك كتكون فوازيناج لانفيني. ليميت بلس انفيني اف دو اكس واخا ما قالكش هنا او فوازيناج بلس انفيني حتى خصك ديرها موان ايكغيك. خصك تحسب هاد ليميت هادي في الاخر خاصك تلقاها زيرو ايكال ليميت اكس طونفيغ بلس انفيني ديال اف دو اكس نعوضها هي ان دو اكس على اكس بلس 2 موان اكس موان ايكغيك. ايكغيك هي موان اكس بلس 2. نحسب هذا ليميت هادي، نحسب هذا ليميت هادي ايكال ليميت بلس انفيني ايكال ليميت بلس انفيني ديال
ln de x sur x plus 2 moins x plus x moins 2. Donc x va simplifier avec x, 2 مع 2 قال limite ln de x égale x plus infini égale à 0. Directement نقول donc d هذا ضغط على d اللي عطاونا l'équation y égale moins x plus 2 asymptote à la courbe C au voisinage, même la phrase au voisinage de plus infini. Donc لقيت f de x moins y لقيتها 0 دونك كتكون asymptote oblique. دائما ممكن نجاوب بهذه الطريقه هذه، ممكن بلا ما ندوزو من ديك لي زيتاب كاملين، لان هنا ملي كيعطيك هو لا دغوات بلا ما دوز انت من ديك لي زيتاب كاملين f de x تقسم على x، حيت الا عقلتو قبيله لقينا f de x ليميت في لانفيني كتساوي لانفيني. دونك الا بغينا ندوزو من لي زيتاب كاملين خاصنا نقسمو على x، من بعد نديرو الموا a x، وعاد في الاخر نلقاو b نلقاو يعني هي 2. إذا ما دوزناش مع لي زيتاب جاوبنا ديريكتومون. b étudier la position relative de c ou d. إلا بغينا لا بوزيسيون ريلاتيف، دونك لا بوزيسيون ريلاتيف شنو هي؟ لا بوزيسيون ريلاتيف هي واش سي اف كتواجد للفوق ولا لتحت. الوغ لا بوزيسيون ريلاتيف هي واش سي اف كتواجد لتحت ولا لفوق لا كور. شنو غدير هنا؟ اون غدير لا ديفيرونس، اون اف دو اكس موان ايكغيك تحسبها شحال تتساوي. بغيتي تشوف لا بوزيسيون ريلاتيف يعني واش سي اف هي اللي لتحت ولا لا دغوط هي اللي لتحت، شكون اللي الفوق وشكون اللي لتحت. اذا خصك دير لو سين ديال اف دو اكس موان ايكغيك. اون اف دو اكس موان ايكغيك ايكال، دونك هادي فايت لينا حسبناها ديريكتومون هي ln دو اكس سور اكس. اي اكس الا بغينا نشوفو لو سين ديال هادشي اكس معروف ستريكتومون بوزيتيف، دونك لو سين اولا بلا ما نكتبو هاد لا فراز حنا اي لو سين ديال ln دو اكس. كيفاش داير دابا لو سين ديال ln؟ داكشي اش قلت لكم انا دائما احسن نكونو عارفين لو سين ديال ln دو اكس. اذا ln دو اكس اي اون سي اولا ممكن نقول نكتبوها، دونك نكتبها اولا واخا نكتبو لو سين. دونك لو سين باش نديروها في الطابلو، دونك لو سين دو اف دو اكس موان ايكغيك الا كان هذا بوزيتيف غيكون هو لو سين ديال ln. يعني الا كان ln بوزيتيف كلشي غيكون بوزيتيف، كان ln نيجاتيف كلشي غيكون نيجاتيف. سين دو اف اي سولوي دو ln دو اكس. دونك ودير طابلو دو سين اللي فيه ln جمع فيه كلشي. اذا اكس هنا 0 هنا ln دو اكس، ومن بعد عاد دير اف دو اكس موان اكس، ومن بعد دير لا بوزيسيون ريلاتيف. لا بوزيسيون ريلاتيف ممكن تلخصها في جدول. هنا بلس انفيني الان معروف خصك تبقى عاقل عليه من 0 1 كينعدم في 1. رجعتي للكور غتكون هادشي درناه في الكور، اللي ما فهمش هادشي هذا يرجع للكور. اذا من 1 بلس انفيني كيكون الان بوزيتيف، ومن 0 ل 1 كيكون الان نيجاتيف. اذا نفس لو سين كيبقى بالنسبه ل اف دو اكس، يعني هنا 0 هنا بلس هنا موان، نفس لو سين كيبقى اف دو اكس موان ايكغيك باردون اف دو اكس موان ايكغيك. اذا فاش كتكون 0 كيكون عندنا بوين دانترسيكسيون، كندير واحد تريونغل هنا باش نديروه. هنا الا كان نيجاتيف كيكون سي au-dessous de كيكون لتحت au-dessous de delta de d، وإلا كان بوزيتيف كيكون سي au-dessus de d. وهنا كيكون بوين دانترسيكسيون اللي هو واحد، والإيماج ديال واحد راه فايتينا يمكن حسبناها لقينا هي واحد A1 بوين دانترسيكسيون. من الأحسن هاد الطابلو كتبو كبير. إذا حنا درنا لا بوزيسيون ريلاتيف، يعني هنا كتكون لتحت هنا كيتقاطعو هنا كيكون الفوق. Très bien. La dernière question, déterminer les points les coordonnées de points de la courbe où la tangente est parallèle à D. On appellera cette tangente T. دابا شوف السؤال هنا شي شويه مختلفين. Déterminer les coordonnées de points de la courbe où la tangente est parallèle à D. إذا في هذا السؤال هذا قال لك ديتيرميني لو بوين دو لا كورب، نقطة من لا كورب اللي كتكون فيها لا طونجونت باراليل مع دي. يعني إلا رسمتي لا كورب هاد دي مثلا هي هادي، رسمتي لا كورب بحال هكا تكون لا طونجونت هادي هي لا دي خصها تكون باراليل مع دي. ما سوقناش حنا كيفاش غنديرو نجاوبو هنا. باراليل خصك تفهم واحد الحاجة، باراليل كي عندهم نفس الكوفيسيون ديريكتور، وحنا الكوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت معروف هو اف بريم ديال ا، يعني نفس الكوفيسيون ديريكتور. يعني اف بريم ديال ا شحال تيساوي
تساوي إلا لاحظتي هنا اف بريم ديال ا هو الكوفيسيون ديريكتور ديال دي. شوف لا كوفيسيون ديريكتور ديال دي هو موان زان. صافي. دونك soit t ou on a t, on a t parallèle مع d. إذا إلا بغينا نجاوبو على هاد السؤال خاصنا نعرفو داك لو بوان، يعني خاصنا نعرفو a. إلا بغيتي تعرف لو بوان ديال لا كور خاصك تعرف غير a. عندك t parallèle مع d. شوف كيفاش غنجبدو a. عندك t parallèle مع d. غتقول دونك إلا كان t parallèle مع d دونك ils ont ou la t et d ont le même coefficient directeur. Alors il a كانوا parallèles يكون عندهم نفس coefficient directeur, c'est-à-dire f prime ديال a تساوي coefficient directeur ديال d هو موان زان. شوفوا من لا droite هو موان زان. coefficient directeur moins 1. عندهم نفس coefficient directeur moins 1. f prime ديال a égale moins 1. on cherche. إذا نقلبوا على هاد a اللي كيعطيني الديريفي ديالو اللي كيعطيني هذا هو moins 1. on cherche a tel que f prime ديال a تساوي moins 1. نقلبوا على a tel que f prime ديال a تساوي moins 1. حنا نحتاجو الديريفي. on a alors f prime ديال a تساوي moins 1. نحلو هاد المعادلة هادي. اف بريم ديال ا فين غنعوضو هنا؟ في اف بريم ديال ا نعوضو في هاد لا فونكسيون. اذا هو جي ديال ا على ا او كاري تتساوي موان 1. يعني هادي هي جي ديال ا هي هادي هي 1 موان ا او كاري موان الان دو ا تتساوي نديرو جذر طرفين جذر وسطين موان ا او كاري تزيد ا او كاري مع او كاري